ان شاء الله في الفيديو ده اصدقائي هتكلم عن موبايل من ايتل في الفئه السعريه الاقتصاديه، وهو الايتل اس 23 بلس. الموبايل ببلاش مقارنه بالمواصفات اللي موجوده فيه، ببلاش يعني هيقدم قيمه مقابل سعر. اتكلمت في فيديو قبل كده عن الايتل اس 23 العادي في الفئه السعريه الاقتصاديه، برضو لو حابين تاخدوا فكره اللينك في خانه الوصف. المهم علشان ما اطولش عليكم، صلوا على النبي ويلا بينا ندخل في كل التفاصيل. اهلا بيكم من جديد في عالم الموبايلات. هبدأ معاكم اولا بالمواصفات العادية للايتل اس 23 بلس، والبداية مع التصميم. الموبايل مصنوع من خامات بلاستيكية سواء الظهر او الاطار الجانبي، والواجهة الامامية طبعا مصنوعة من الازاز، وسمك الموبايل 7.9 مللي، والوزن 178 جرام. التصميم رائع وشيك ومفيهوش اي مشاكل، وملمسه ناعم، مش هيبان فيه بصمات الايد. لما تيجي تمسك الموبايل بصمات ايدك مش هتبان عليه لان التصميم كويس. طبعا الموبايل بيدعم شريحتين اتصال 4G، ومش بيدعم تركيب كارت ميموري. شبكات الاتصال والانترنت قويه، والموبايل بيدعم بصمه الاصبع موجوده في الشاشه، وبيدعم خاصيه الفيس انلوك او التعرف على الوجه او بصمه الوجه. والموبايل بيدعم خاصيه NFC للدفع الالكتروني الذكي او نقل الملفات عن قرب، وبيدعم خاصيه الاوتو جي لنقل الملفات عن طريق فلاشه خارجيه من خلال منفذ الشحن. والموبايل برضه بيدعم محرر الصور والفيديو والمستندات، وبيدعم تشغيل الصوت والفيديو باكتر من صيغه. اما نظام التشغيل اندرويد 13 مع واجهه ايتل او اس 13. دي المواصفات العاديه اللي موجوده في الايتل اس 23 بلس. نيجي بقى للمواصفات الرئيسيه واللي من خلالها بتقرر هتشتري الموبايل وبتحكم على الاداء. واولا البطاريه، واللي بتكون قويه بسعه 5000 ملي امبير، وشاحن سريع بقوه 18 واط، ومنفذ الشحن تايب سي. البطارية قوية وهتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات طوال اليوم. نيجي بقى لمساحة التخزين. الموبايل بإصدارين، الإصدار الأول رام 4 جيجا وذاكرة تخزين 128 جيجا بايت، والرام بيزيد ل 8 جيجا، هتاخد 4 زائد 4 من خلال السوفت وير. أما الإصدار الثاني رام 8 جيجا وذاكرة تخزين 256 جيجا بايت، وبرضه الرام بيزيد ل 16 جيجا، هتاخد 8 زائد 8 جيجا من خلال السوفت وير. والموبايل مش بيدعم تركيب كارت ميموري. اما عن شاشة الايتل اس 23 بلس، بتكون قوية من نوع الاموليد، شاشة منحنية بحجم 6.7 بوصة بجودة الفول اتش دي بلس بدقة 1080 بكسل في 2400 بكسل، وكثافة بكسلات 388 بكسل لكل بوصة، ومعدل السطوع 500 شمعة. والشاشة بتدعم خاصية الاولويز اون ديسبلاي، ودي خاصية لإظهار الإشعارات على الشاشة بدلا من لمبة الإشعارات. والشاشة بتدعم 16 مليون لون، وبتدعم الوضع الليلي ووضع حماية العين، وعليها طبقة حماية من نوع كورنينج جوريلا جلاس الجيل الخامس. الشاشة رغم انها مش بتدعم معدل تحديث 90 هرتز، ولكن هتقدم اداء كويس في كل الاستخدامات، سواء في الالعاب الخفيفة او الالعاب التقيلة اللي الرسومات بتاعتها بتكون عالية، زي لعبة بابجي او كول اوف ديتي او فري فاير او الالعاب اللي زي كده. وكمان بتقدم اداء كويس في الاستخدامات العادية او التصفحات العادية زي الانترنت او مشاهدة الفيديوهات او الصور او في اي استخدامات تانية. الشاشة هتقدم اداء كويس لانها من نوع الاموليد بجودة عالية. وكمان من اهم مميزات الشاشة بتدعم خاصية الاولويز ان ديسبلاي لاظهار الاشعارات على الشاشة بدلا من لمبة الاشعارات. نيجي بقى لاداء الايتل اس 23 بلس. يا ترى المعالج ايه ظروفه، قوي ولا ضعيف؟ تعالوا كده نشوف مع بعض. المعالج بيجي من شركة يونوسك تايجر تي 616، ثمان النواة بدقة تصنيع 12 نانومتر، والمعالج الرسومي مالي جي 57. المعالج مش افضل حاجة، ولكن هيقدم اداء مقبول يتماشى مع فئة الموبايل السعرية. ما ننساش ان بعض المواصفات في الموبايل قوية، فبالتالي المعالج هيقدم اداء مش ضعيف ولا قوي، هيقدم اداء متوازن. وعلشان تاخد تجربة العاب كويسة خاصة الالعاب التقيلة، قلل اعدادات اي لعبة قبل ما تبدأها. والمعالج في الاستخدامات العادية او التصفحات في الانترنت او مشاهدة الفيديوهات او الصور بيقدم اداء كويس، وبرضه في التصوير بيقدم اداء كويس، ولكن مش بيدعم تصوير ال 4K. ده بالنسبة لأداء الموبايل. نيجي بقى للكاميرات. وأولا الكاميرا الأمامية، واللي بتكون بدقة 32 ميجا بكسل، وبتدعم ال HDR، وبتدعم عزل الخلفية، وبتدعم كشف الوجوه والابتسامات والمؤقت الذاتي والالتقاط المتتابع، وتصوير الفيديوهات بجودة الفول اتش دي بدقة 1080 بكسل بمعدل التقاط 30 إطار في الثانية. الكاميرا الأمامية هتقدم أداء رائع من حيث الجودة أو الألوان، هتاخد صورة سيلفي رايقة ما فيهاش أي مشاكل. أما الكاميرات الخلفية في الايتل اس 23 بلس بتكون ثنائيه مع فلاش ليد. الكاميرا الاولى والاساسيه بدقه 50 ميجا بكسل بفتحه عدسه 1.6، وبتدعم تصوير الزوم حتى 10 اكس. اما الكاميرا الثانيه للذكاء الاصطناعي
طبعا الكاميرات الخلفية بتدعم أوضاع ال HDR والبانوراما والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي، وبتدعم التصوير الليلي والالتقاط المتتابع والمؤقت الذاتي والتركيز التلقائي، وبتدعم تصوير الفيديوهات بجودة الفول اتش دي بدقة 1080 بكسل بمعدل التقاط 30 إطار في الثانية. برضو من أهم مميزات الموبايل الكاميرات الخلفية هتقدم أداء رائع من حيث الجودة أو الألوان، ولكن يعيبها إنها مش بتدعم تصوير ال 4K، وده أمر عادي بالنسبة لفئة الموبايل السعرية وهي الفئة السعرية الاقتصادية. أما عن ألوان الايتل اس 23 بلس، الموبايل بلونين، بالأزرق الكحلي والأزرق المتدرج زي ما هو واضح قدام حضراتكم. اما عن محتويات علبه الايتل اس 23 بلس، بيكون موجود في العلبه الموبايل وكابل يو اس بي تايب سي وجراب لحمايه الموبايل ودبوس معدني لاستخراج شرائح الاتصال وسماعات الهاند فري او سماعات الاذن، وموجود في العلبه دليل البدء السريع وشهاده الضمان. مش بيكون موجود في العلبه راس الشاحن، يعني هتشتري الموبايل ومعاه راس شاحن. ده بالنسبه لمحتويات علبه الايتل اس 23 بلس. نيجي بقى للعيوب والمميزات. لازم تعرف يا صديقي العزيز ان مفيش اي موبايل خالي من العيوب ولا موبايل كله مميزات. المهم هبدأ أولا بالعيوب. من عيوب الايتل اس 23 بلس، مش بيدعم مدخل سماعات الأذن ولا بيدعم صوت السيريو، بيدعم صوت مونو عادي. وبرضه من عيوب الموبايل الشاشة مش بتدعم معدل تحديث 90 هرتز على الأقل، بتدعم معدل تحديث 60 هرتز العادي. وبرضه من عيوب الايتل اس 23 الكاميرات الخلفية مش بتدعم تصوير ال 4K. وبرضه من عيوب الموبايل مش موجود في العلبة راس الشاحن، يعني هتشتري الموبايل وتشتري راس شاحن. وبرضه من عيوب الموبايل ما بيدعمش تركيب كارت ميموري. واخر عيب في الايتل اس 23 بلس، المعالج يعتبر ضعيف مقارنة ببعض المواصفات الجيدة اللي موجودة في الموبايل، ولكن بشكل عام المعالج أداؤه مقبول. ما ننساش ان الموبايل فئة سعرية اقتصادية، فبالتالي ما تنتظرش معالج اقوى من كده. ده بالنسبة للعيوب. نيجي بقى للمميزات. من مميزات الايتل اس 23 بلس، الشاشة ادائها رائع لانها من نوع الاموليد وبجودة عالية، رغم انها مش بتدعم معدل تحديث 90 هرتز، ولكن هتقدم اداء كويس في كل الاستخدامات. وبرضه من مميزات الموبايل البطارية قوية وبتدعم الشحن السريع. ومن مميزات الايتل اس 23 بلس مساحة التخزين كبيرة وكافية لكل الاستخدامات، والرامات بتزيد مع الاستخدام من خلال السوفت وير. وبرضه من مميزات الموبايل بصمة الاصبع موجودة في الشاشة، ونادرا لما نشوف في الفئة السعرية الاقتصادية موبايل بيدعم بصمة الإصبع في الشاشة. ومن مميزات الايتل اس 23 بلس الكاميرات الخلفية بتقدم أداء رائع من حيث الجودة أو الألوان، رغم إنها مش بتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K. وآخر ميزة في الموبايل، السعر رخيص جدا مقارنة ببعض المواصفات القوية اللي موجودة في الموبايل. دي عيوب ومميزات الموبايل. نيجي بقى لآخر حاجة ودي اللي هنهي بيها الفيديو، وهي سعر الايتل اس 23 بلس. هقول السعر بالدولار وفي بعض البلدان العربية، ولو انتوا حابين تعرفوا السعر باي عمله سيبولي تعليق وهرد عليكم فورا. سعر الموبايل بالنسبه للنسخه الاولى رام 4 جيجا وذاكره تخزين 128 جيجا بايت بحوالي 165 دولار امريكي، يعني بالمصري 5099 جنيه. والسعر بالسعودي 620 ريال. والسعر في الكويت 50 دينار. وفي العراق 216150 دينار. وسعر الموبايل في المغرب 1675 درهم. والسعر في الجزائر 222075 دينار. واخيرا سعر الموبايل في تونس 515 دينار. ده سعر نسخة الرام 4 جيجا وذاكرة تخزين 128 جيجا بايت. نيجي بقى لسعر نسخة الرام 8 جيجا وذاكرة تخزين 256 جيجا بايت بحوالي 185 دولار امريكي، يعني بالمصري 5700 جنيه. والسعر في السعودية 699 ريال، وفي بعض المواقع معمول عليه عروض يعني السعر اقل من كده. والسعر في الكويت 57 دينار. وفي العراق 241175 دينار. وسعر الموبايل في المغرب 1865 درهم. والسعر بالجزائري 24855 دينار. واخيرا سعر الموبايل في تونس 575 دينار. دي اسعار الموبايل بالدولار وفي بعض البلدان العربيه. زي ما قلت لكم يا اصدقائي الاعزاء، لو حابين تعرفوا السعر باي عمله سيبولي تعليق وهرد عليكم فورا. وحاجه مهمه جدا لازم تعرفوها، السعر قد يختلف بالزياده او النقصان على حسب الدوله او على حسب الاسواق. وبس كده. يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم وقدرت افيدكم بشكل كبير. ما تبخلوش على اخوكم بالدعم، لايك للفيديو واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس لو بتشوفوني من على اليوتيوب. اما لو بتشوفوا الفيديو من على فيسبوك، لايك للفيديو ومتابعه للصفحه. في النهايه ما تنسوش تصلوا على النبي. اشوفكم على خير في فيديوهات جديده ان شاء الله. سلام.